اللهم صل على محمد وآل محمد المعجل فرج صاحب العصر والزمان. راح اسوي هذا ترند الحلا بدون سكر بدون دقيق، يعني تخلصينه ب10 دقائق. هنا ضفت بيضة، فانيلا، تردين 2 بيض كيفك، بيضة واحد عادي، طبعا يجنن. ضفت نصف كوب طحينية احنا نقول او راشي مثلا، ونصف كوب شو اسمه شنو يقولون دبس التمر. طبعا هذا حلا سريع يجن مثل كوكيز، يعني كوكيز سهل يعني. وهسه هاي كلها الكل دا يسوي ترند صاير. ضفت هذا دبس التمر الاسود. جربوه، تحلية سريع. من عندي إضافة، هم ما يضيفون حليب محمود، أنا ضفت حليب، ملعقتين حليب محمود. تردون أي حليب تضيفوه، بس يعزز الطعم ويجنن. ضفت ملعقة كاكاو. طبعا كوكيز سريع بدل دقيق بدل ما طحين وتعجين. ومن عندي هم إضافة، ضفت بسكوت، أنا استعملت بسكوت الشمال، أي بسكوت أنتم تحبون، مغلف واحد من هذا، طلع يجنن. وضفت baking powder ملعقة شاي، يعني هيجي. سألوني عليه، فهاي الطريقة جربوه، يعني حلا سهل وسريع. وها إضافة، يعني هذا يفيد لل ما بي حلا، يعني إذا أمي عندها سكر تاكله عادي، أضميت لها، إذا تجي أنطيها من عنده، يجنن. أنا أولادي تعجبوا بي، كلش حلو، قالوا من مشتري؟ تعبالي ابني هذا أخذته لأن هو يروح يشتري هالحلويات وهاي، فقلت له أنا سويته. وتضيفين، تحبين تضيفون هيك، سويته كرات ودخلتها على السريع، طبعا الصبح سويته. وتحبون تخلون على الوجه اي شيء تحبون، هيك شوكولاته، جوز. انا ما كان عندي لان ابني بالامتحان والثاني صغير نايم، فضفت شنو يقولون هذا اللوز. ما كان عندي جوز اضيف عليها. وهاي الشكل مالتها، وقبل شوية كلناها ويا الشاي. يعني هي يعني حتى اذا مو حالي، يعني مو حالاته هيجي، يعني طبيعي يجنن. جربوه حياته. شو اسمه وموسى بن جعفر كلش طيب. مشاهدة متاعي، تحياتي لكم حياتي، bye.